صارت معنا. أهلا وسهلا بكم في برنامجنا تحديات الحروف المرحة. نستضيف اليوم صديقنا الرائع سلمان. رحبوا معي به. سلمان، هل أنت جاهز للتحدي؟ أجل أنا مستعد. هيا لنبدأ. أي الكلمات الآتية تبدأ بحرف الألف؟ أسد، نمر، فهد. أسد. أحسنت، أنت رائع يا سلمان. والآن هل تستطيع أن تعدد 3 أشياء يبدأ اسمها بحرف الألف؟ 3 كلمات بحرف الألف: أرنب، إصبع، أقصى. ممتاز. هنالك 3 حروف ستظهر على الشاشة. يجب أن تحذر أيها هو حرف الألف. هل هو الرقم 1 أم 2 أم 3؟ هل أنت مستعد؟ هيا ابدأ. إجابة رقم 2. أنت رائع يا صديقي. والآن مع التحدي الأخير. تحدي اسم نبات جماد. أمامك 30 ثانية لتعطينا اسم إنسان ونبات وجماد تبدأ جميعها بحرف الألف. اسم أنس، نبات أناناس، جماد إبرة. تحية كبيرة لصديقنا سلمان الرائع. لقد اجتاز جميع التحديات وحصل على وسام حرف الألف. أحسنت، أنت رائع يا صديقي. شكرا جزيلا لك. ماذا عنكم يا أصدقاء؟ هل أنتم بارعون مثل سلمان؟ لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لتتابعونا في المزيد من التحديات القادمة. للمشاركة تواصلوا معنا على حساباتنا على فيسبوك وإنستغرام. نحن بانتظاركم.